هاد العلامة كتعلن على واحد الطريق في حالة سيئة، زوج أشغال. إذا هاد العلامة كتعلن على أشغال. إذا العلامة الطرقية اللي أمامنا كتخص الأشغال اللي كتكون في الطريق. ملي كيكون عندنا دائما أي أشغال في الطريق كيتم وضع هاد العلامة الطرقية، هي باللون الأبيض، بعض الأحيان كتكون باللون الأصفر كتدل على أنها علامة مؤقتة. إذا هاد العلامة كتعلن على أشغال. الجواب الصحيح رقم زوج. باش ندوز على اليسار ندوز قبل السيارة الكحلة. واحد نعم، زوج لا. هنا عندنا ملتقى طرق، ما عندنا حتى شي علامة في الطريق وما عندناش إشارات ديال المرور الأضواء. إذا دائما ما عندنا حتى شي إشارة، الأسبقية كتكون لليمين. هنا باش ندور على اليسار، شكون اللي كاين في اليمين ديالي؟ كاينه سيارة كحلة. إذا واش ندوز قبل من السيارة الكحلة؟ لا، لأنها في اليمين ديالي. إذا باش ندور على اليسار خاصني نسمح للسيارة الكحلة بالمرور، ماشي ندوز قبل منها. إذا الجواب الصحيح هو رقم زوج لا، ندوز السيارة كحلة عاد باش ندوز أنا. من بعد هذه العلامة يمكن لي نسوق بسرعة: واحد 90 كيلومتر في الساعة، زوج 100 كيلومتر في الساعة، 3 120 كيلومتر في الساعة. هنا عندنا العلامة ديال المنع اللي كيحدد لنا أن السرعة محدودة في 60. هاد العلامة كتعلن على هاد المنع، فكيكون من عند العلامة كيتطبق. يعني مباشرة نوصل لهاد العلامة ما خاصنيش نمشي بأكثر من 90. ممكن نمشي ب90 فما تحت، بينما نمشي ب90 فوق منها لا، ممكن نمشي ب90 ب80 ب70. إذا هنا من بعد هاد العلامة يمكن لي نسوق نعم بسرعة 90، بينما 100 120 لا، 90 ولتحت. الجواب الصحيح رقم واحد. على طول هذا الرصيف يمكن لي التوقف وقت قليل: واحد نعم، زوج لا. هنا عندنا التروطوار مصبوغ بالحمر والابيض، اذا هنا كيمنع عليا التوقف هو كنسكت السياره ديالي وكنسدها وكنمشي. اذا هنا التوقف ممنوع عليا، بينما مسموح ليا باش نوقف ننزل شي راكب، بينما باش نتوقف فهو ممنوع. اذا على طول هذا الرصيف ما يمكنش ليا نتوقف بتاتا. الجواب الصحيح رقم زوج. يمكن لي نتجاوز هاد السياره: واحد نعم، زوج لا. هنا عندنا ملتقى طرق، إشارة المرور عندنا الضوء الأخضر. إذا الضوء الأخضر شاعل، ما عنديش شي علامة في الطريق كتقول لي ممنوع التجاوز. عندنا هنا الطريق خاوية، إذا يمكن لي نتجاوز هاد السيارة اللي بالأبيض، نتجاوزها على جهة اليسار ونكمل الطريق ديالي. إذا هنا التجاوز هنا مسموح به. الجواب الصحيح رقم واحد. ممنوع المرور على العربات اللي كيتجاوز العلو ديالها 3.1 متر. واحد نعم، زوج لا. هاد العلامة كتمنع المركبات اللي كيتجاوز العلو ديالها أكثر من 3 متر في 1. ملاحظة: الأسهم اللي كيشيروا للعلو كتكون واحد في الأعلى وواحد في الأسفل، هذا كيقول العلو ديال المركبات. إذا هنا ممنوع المرور على العربات اللي كيتجاوز العلو ديالها 3.1 متر. الجواب الصحيح رقم واحد. باش نعلم بأني قربت نستعمل المنبه الصوتي: واحد نعم، زوج لا. ننبه بالضوء: 3 نعم، 4 لا. المنبه الصوتي الكلاكسون دائما كيكون ممنوع بالليل. كيمكن لي هنا في هذه الحالة نستعمل الضوء ديال السيارة باش نعلم السيارة اللي متقابلة معايا أنني قادم. كيفاش كنستعمل الضوء ديال السيارة؟ كنغمز بالفار، كنعطي اشارات بضوء الطريق. انا دائما كنمشي بضوء التقابل لانني غنتقابل مع السياره، لكن هنا كنعطي غمزات بضوء الطريق باش ان الضوء ديال الطريق كيبان على بعد 100 متر، فهو كيظهر لي السياره في الارض، وبالتالي كتقوم بتخفيض السرعه وكيمكن يكون التقابل سهل. اذا هنا ميمكنش نستعمل المنبه الصوتي لانه الليل، بينما انا ممكن انني ننبه بالضوء باش انا السياره اللي جايه وغنتقابل معها انها كتشوفني انني غندخل لهذا الفيراج. الجواب الصحيح رقم زوج و3. ندوز دابا: واحد نسمح اللي جاي قبل تيدوز، زوج. العربه اللي غنتقابل معها هي العربه ديال المطافي، اذا هي من العربات اللي عندها الاولويه، لازم هنا نعطيها الاسبقيه. نسمح ليها باش دوز هي الاولى، كنبقى شاد اليمين ديالي وكنوقف.
ملي كنسمح ليها بالمرور بعد ذلك يمكن ليا نكمل السير ديالي للامام. اذا هنا خاصني نسمح اللي جا قبالتي يدوز. الجواب الصحيح رقم 2. هاد العلامه كتعني ان هاد الطريق غادي تكون مقطوعه. 1 اني غادي في طريق منحرف. 2 اذا هاد العلامه الطرقيه مؤقتا ملونه بالاصفر فهي كتشير لطريق الرباط غادي نحارف. اذا الجواب الصحيح هو رقم 2. كنسوق بسرعه 90 كم في الساعه، مسافه الامان كافيه. 1 نعم. 2 لا. مسافه الامان كناخذ دائما العدد العشري ديال السرعه باش غاديين اللي هي 90 العشر ديالها 90. كنضربوها دائما مسافه الامان في الرقم 6. حنا غاديين ب 60 ناخذ 90 نضربوها في 6 كتعطينا 54. اذا 54 متر خصني نخلي بيني وبين هاد السياره اللي امامي. الخطوط الجانبيه اللي على اليمين راه كل خط راه فيه 20 متر، ودائما الفراغ ما بين الخط والخط 5 متر. اذا هنا المسافه ما كافياش، خاصني نخليه 54 متر. فالخط الاول فيه 20 متر والفراغ فيه 5، يعني 25 متر، فهي مسافه امان غير كافيه. الجواب الصحيح رقم 2. في السير العادي انا موجود في المكان المناسب من الطريق. 1 نعم. 2 لا. المكان المناسب في الطريق واللي هو خاص بالسير العادي هو المسلك ديال اليمين. اذا المسلك اليمين هو المسلك ديال السير العادي. اما في هذه الحاله اللي انا فيها فانا في وسط الطريق، وهذا المسلك فهو مخصص للتجاوز. اذا انا ما كاينش في الطريق في السير العادي، يعني المكان المناسب في الطريق. الجواب الصحيح رقم 2. يمكن لي نكمل طريقي بهذه العجله. 1 نعم. 2 لا. هنا هاد العجله غير صالحه كما كتلاحظوا. كاين هناك ثقب، وديما قبل ما ننطلق بالسياره لازم انني نقوم بفحص العجلات ونشوف حتى العجله الاحتياطيه اي رويده سكور. ديما نشوف الضغط ديال الهواء ولا كان شي تمزق في العجله، لانه الله يحفظ يقدر يتسبب لنا في شي حادث. اذا في هذه الحاله هذه العجله غير صالحه بتاتا لان بها ثقب، ميمكنش ليا نكمل طريقي بها. الجواب الصحيح رقم 2. من الواجب عليا نقص من السرعه ديالي. 1 نعم. 2 لا. انا دابا غادي ندخل الفيراج، يعني انا في المنعرج والرؤيه ما كتكونش واضحه ليا في الطريق. اذا هنا لازم نقص من السرعه باش كنتقابل مع السيارات اللي كيكونوا جايين من الفيراج. اذا هنا راه من الواجب عليا نقص من السرعه دائما فما نبغي ندخل شي فيراج. الجواب الصحيح رقم 1. نوقف. 1 نستعمل المنبه الصوتي وندوز. 2 ديما الراجلين ملي كيندمجوا في المكان المخصص لهم فلازم نوقف ونعطيهم الاسبقيه. هنا ما يمكنش لي انني نستعمل المنبه الصوتي، لانني ملي كيكون داخل التجمعات السكنيه فممنوع عليا الا بضروره قصوى. هاد الضروره القصوى الا كان شي خطر، مثلا انايا غادي وشي واحد باغي يخرج من ستاسيونمون وراجع مارشاريال، هنا كيمكن لي نبهو بالكلاكسون الا في الحالات العاجله. اما هنا راجل غادي في الممر ديالو نوقف نسمح ليه هو الاول بالمرور. اذا هنا ما يمكنش لي نستعمل المنبه الصوتي. الجواب الصحيح رقم 1. خاصني نوقف. عندي رخصه السياقه من صنف ب. يمكن لي نسوق عربه كيوصل وزنها مع الحموله 1 2500 كيلوغرام. 2 2800 غرام. 1 2500 كيلوغرام. 2 2800 كيلوغرام. 3 3800 كيلوغرام. هنا كندوي على رخصة السياقة من صنف ب اللي هي كتسمح لنا باش نسوقو يعني مركبات اللي ما كتعداش 3.5 طن. هنا ممكن تكون شاحنة صغيرة، في هذه الحالة كنختار اللي قل من 3.5 طن. إذا هنا ممكن أنني نسوق عربة اللي كيوصل الوزن ديالها 2500 و 2800 كيلوغرام. الجواب الصحيح رقم 1 و 2. بين هاد زوج السيارات يمكن لي التوقف. 1 نعم. 2 لا. دائما الوقوف والتوقف
كيكون على جهة اليمين في جنب الرصيف. هنا الرصيف كاين على جهة اليمين مركونين فيه السيارات. انا في المسلك ديال اليسار، ميمكنش ليا انني نركن السياره ديالي في جهه اليسار الا كان الطريق كدي وكتجيب، ولكن بشرط تكون المساحه الوسط كافيه. هنا ما عنديش شي علامه اللي كتمنع عليا التوقف، اذا ممكن انني نجي وسط هاد السيارات ونركن السياره ديالي. اذا بين هاد زوج السيارات يمكن ليا التوقف. نعم. من بعد هاد العلامه غادي يمكن ليا نسوق بسرعه 80 كيلومتر في الساعه. 1 نعم، 2 لا. في الطريق الوطنيه السرعه كتكون محدده في 100 كيلومتر في الساعه. هاد العلامه الطرقيه اللي كتشاهدوا امامكم فهي كتنهي جميع المنع اللي كان من قبل. يعني من قبل اللي كان ممنوع عليا نمشي ب 80، فالان فهاد العلامه فهي كتنهي داك المنع، والان في الطريق الوطنيه كيمكن لي نمشي ب 100 كيلومتر في الساعه. اذا من بعد هاد العلامه غادي يمكن لي نسوق بسرعه 80 كيلومتر في الساعه. نعم، لان المنع ما كاينش عندنا هنا ديال تحديد السرعه. الجواب الصحيح رقم 1. واجب عليا نوقف دابا باش نقدم الاغاثه. 1 نعم، 2 لا. دائما ملي كيكون شي حادث في الطريق واجب علينا اننا نقدموا المساعده، ولكن في هذه الحاله سياره الاسعاف فهي وصلت. يعني هنا التوقف ديالنا اش غيكون فقط كيعرقل السير. خاصني دائما نسهل حركه السير ونكمل الطريق ديالي وما نوقفش، لان هنا الاغاثه جات. اذا ما كاينلاش نوقف انني باش نقدم المساعده. اذا هنا الجواب الصحيح رقم 2 لا. يمكن لي نسوق. 1 بلا ضوء، 2 بضوء الوضع، 3 بضوء التقابل. هنا عندنا احوال الطقس سيئه. ملي كيكون عندنا الشتاء والضباب خاصنا دائما نستعملوا اضواء التقابل. اذا هنا يمكن لي نسوق بضوء التقابل. الجواب الصحيح رقم 3. من الواجب على العربه اللي جايه من اليسار تسمح لي ندوز. 1 نعم، 2 لا. السياره اللي على اليسار هي في اليسار ديالي وانا في اليمين ديالها. هذه عندي الحق ندوز الا ما كانت عندنا حتى اشاره في الطريق، فالاسبقيه لليمين يعني انا. بينما هنا انا عندي علامه قف ستوب. خاصني لابد نوقف ولو الطريق خاويه، ولا بد نسمح اللي جا من اليسار ومن اليمين. اذا هاد علامه قف راه كتقول لي اسمح لليمين واليسار، والسياره بيضاء راها في اليسار ديالي. اذا هنا خاصني نسمح ليها بالمرور، ماشي خاصه هي اللي جايه من اليسار تسمح ليا ندوز. الجواب الصحيح رقم 2.